كنت عم تسمعني هلأ فهذا الحكي إلك. يمكن تكون حاسس حالك إنك مو كافي، إنك ما عم تعمل شي مهم، وإنك ضايع بين الناس. بتشوف الكل عم ينجح، عم يتحرك، عم بيحقق، وانت واقف محلك، ويمكن حتى عم ترجع لورا شوي شوي. بدي أقلك شغلة، كتير ناس مثلك ويمكن أكتر، بس الفرق إنه ما حدا بيحكي، ما حدا بيقول إنه تعبان، إنه ضايع، إنه حاسس حاله فاشل. بس هذا الإحساس طبيعي، مو دليل ضعف ولا دليل إنك ما بتسوى. الضغط، المقارنات، التعب النفسي، كلها عم تضغط علينا لدرجة صرنا ننسى إنه بس نضل واقفين هاد بحد ذاته إنجاز. لا تقسى على حالك ولا تصدق كل شي بتشوفه على ال social media. انت ما فشلت، انت بس عم تمر بمرحلة وهي رح تعدي مثل كل شي بالحياة. ضل ماسك حالك وخد نفس، في حدا عم يسمعك حتى لو ما بتشوفه.